بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أول كلمة أول كلمة طيب طيب لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد محمد رسول الله رسول الله صلى الله صلى الله تعالى تعالى عليه وسلم عليه وسلم دويم كلمة دويم كلمة شهادة شهادة أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله وحده وحده لا شريك له لا شريك له وأشهد أن وأشهد أن محمدا